اماكن فطار في اسكندريه على قديمه. المكان ده مش بيعمل غير فلافل بس. سكر بودره وحاجه كده دلع. اقدم طبق فول بالصدق ممكن تاكلوه في بحري في اسكندريه. طبيعي. اهلا بيكم في دهاليز اسكندريه. ومبدئيا الاماكن اللي هنروحها كلها شعبيه وعمرها معدي ال 50 سنه، وبما ان اسكندريه مشهوره بالفلافل المحشيه هنبدا باقدم مكان في العطارين، مطعم الحاج جابر البغدادي. طعم الفلافل هنا مختلفه عن اي مكان تاني، العجينه والحشو وحتى طريقه تقديمها مع الطحينه والطماطم المتبله بشطه وتوم. وبعدها رحنا على اصل الفول بالصدق في اسكندريه العوفي في بحري. فكره الطبق ان هو مش فول محطوط عليه شويه صدق، لا خالص، في خلطه فول بالصدق بطعم تحابيش معينه، زيت حار على زيت مش حار، على شويه الطعم اللي بينزل من الصدق لما بتحمروه بتحبشوه، على شويه دقه. هي خلطه كده بتطلع في الاخر الفول طعمه كده، انما مش شرط تلاقي صدق جوه، وطول عمرنا بنقعد ندور على الصدق جوه مش بنلاقيه. هو ده. ممكن تاخد اطباق او سندوتشات في عيش شامي، ولو مش بتحبوا الحراق هيبقى صعب عليكم قوي. طبيعي. حبش تحبيشه ايه القولون خلاص. حبسنا بعدها ببراد شاي نعناع في واحده من اقدم قهاوي اسكندريه في المنشيه. قهوه علي الهندي والمعروفه بخبيني المنشيه عشان مكانها مش متشاف ومستخبي بين العمارات، وهي مشهوره بالشخشيخه اللي رابطه المباني ببعضها. واخر مكان كان في تطري نجمه اللبان، وبيعمل احلى فطيره كاستر وجوز هند وزبيب، وعليها شويه سكر ولبن كان طعمها وهمي. وعملنا فطيره حادق برضو بتشتري كل المكونات وهو بيعملها لك. احنا عملنا فطيره بيض بالبسطرمه والجبنه التركي، كانت خفيفه جدا ومناسبه للفطار. اسكندريه مليانه اماكن بسيطه وحلوه للفطار، والجو كان يومها حلو جدا، فختمنا اليوم بتمشيه على البحر. اكتبوا في الكومنتات عرفتوا كام مكان من دول، وما تنسوش تتابعونا عشان تشوفوا اجزاء اكتر.